هذا أطول إنسان في التاريخ، وهذا أقصر إنسان عاش على الإطلاق. حتى يصل الأقصر إلى طول الأطول يجب أن يكدس فوق بعضه أكثر من 5 مرات. أما السيارات فأطولها يتجاوز 100 قدم، بينما أقصرها لا يتعدى 4.5 قدم، وهذا يعني أنك تحتاج إلى 22 سيارة صغيرة مصطفى لتساوي طول أطول سيارة في العالم. أصغر سفينة في العالم طولها يزيد قليلا عن 11 قدما، ولكي تصل إلى طول سي وايز جاينت أطول سفينة في العالم ستحتاج إلى 137 سفينة صغيرة مصطفى. أما لو أخذنا أكبر ديناصور وجد على الإطلاق فستحتاج إلى نحو 40 ديناصورا صغيرا مصطفين لتساوي طوله.